السلام عليكم الأصدقاء. السلام عليكم encore une autre fois. البارح جي بارطاجي واحد الارتيكل على قبل داك الاجتماع اللي وقع في لو كونساي دي دروا دو لوم ديال جنيف، واللي المغرب ناض كما العاده كيحامي على المواقف ديالو. باسكو انا ديما كنقولها للجزائريين، حنا المغاربه كنحاميو على راسنا، ما كنهاجموش شي بلاد. حنا on est tout le temps en train de nous défendre contre l'Algérie. Ça il faut bien le comprendre. C'est pour ça que je n'arrête pas de dire ما وكنقولها للمغاربه والجزائريين اللي بعد النوبات كيقول لك مالك مع الجزائر، وما هادوك ما داروا لينا والو. فهمتي؟ أنا أول وقبل كل شيء je n'ai rien contre les Algériens. Moi j'ai toujours dans mon principe, dans mon existence ديما كنعيش على النظام الجزائري والأتباع ديالو والشياتة ديالو. انا ما عندي تا اللي طابط ولا تحرقات ولا اللي وقع عند دبر راسهم، جوني غير افوت منهم. هما راضين على الدل غيعيشوا فيه، ولكن يبعدوا منا، يخلونا في التقار. كنقولها ما من كنتكلم شكون اللي غيخلينا في التقار؟ الشعب الجزائري هذاك اللي ما ديهاش فينا اونصموك. حنا لهادوك الشياته، هادوك الاتباع ديال النظام هما اللي خصهم يخليونا في التقار، حيت حنايا ماشي حنا اللي البارح مشينا لجنيف وكان نطالبوا بحقوق الانسان في الصحراء. واش الصحراء ديال الجزائر الله ينعل اللي ما يحشم؟ واش نتوما الجزائريين خداو حقوقهم هما بعدا باش تطلبوا حقوق الصحراويين؟ وعطوا دابا المشكل اللي كاين. كان ديما كنتكلم عاوتاني مع دوك المغاربه ديالنا اللي كيقول لك مالك مع الجزائريين. انا ها انتم علاش مالي مع الجزائريين؟ انا النهار اللي دوك النظام ما كندوش انا على الشعب، انا ما عندي حتى علاقه مع الشعب. هذاك النظام يبعد على المغرب، ما يبقاش يتكلم عن الصحراء في المجتمعات وفي الانظمه اللي كدار على الصعيد العالمي، الاتحاد الافريقي، جنيف، لوانو، فين ما كان شي مجلس راه هما اللي سابقين كيتكلموا على الصحراء. حنا المغاربه كنردوا على داكشي اللي كيقولوا، وهما ملي حيت حنا كنردوا على الهضره اللي كيقول لك حنا كنطاكيوهم. واش الواحد اللي كيجي كيعيرك غتبقى تفرج فيه؟ ما تردش عليه، ما غتقولش ليه ديها في جهه ضراك، ديها في سوق راسك، راه ما شغلك شي. قبل شعبك انت هو الاول، بعدا عطيه حقوق الانسان اللي في بلادك انت. هي الشعب الجزائري عاد تكلم على شي شعب اخر. هذا دابا هاد الناس خصكم تعرفوا، هذوك المغاربه المكلخين اللي كيقولوا لي مالك مع الجزائريين، هذوك المكلخين راه خصكم تعرفوا واحد القضيه. حنا راه كنحاميو على راسنا. انا ملي كنرد عليه هذوك الناس وكنبين عيبهم، راه كنبين عيب الحكام. الله وعسى يفيقوا شويه من القلب هذاك الشعب، الناس يفيق وينوض يجري على دوك الحكام ديالو اللي عنده، اللي هو هادي 60 عام من نهار اللي استقلوا وهما دايرينهم تحت الصباط. ها علاش انا كنتكلم علاش كنتكلم على هاد كدا 40 عام 43 عام هما لاصقين لينا في ظهرنا. 43 عام هما كيصرفوا ضدنا باش ما كرهوش. هادوك كندوي على النظام، ديما عندكم ديروا بالكم، النظام والشيء والاتباع ديالو. ولهذا هادوك المكلخين في المغاربه اللي كيجيو كيقولوا يا مالك معاهم. ها علاش انا كمعاني ما ماليش مع الجزائريين، جوني غير فوتر. الشعب الجزائري جوني غير فوتر، يدي ياكل ولا يشرب ولا يمرض ولا جو مون فو. تجي الكوليرا ولا تجي لاراج ولا تجي التيفويد ولا تجي الرجول، سي سون افير. هو اللي رضى بداك الشيء، هو شغلو. راه الكوليرا ما جات الا ولا
الشعب والحكام مسخين. الشعب نقول انا عاود اللي يرضى اللي بغى يرضى واللي ما بغاش يرضى يمشي ينطح راسو مع الحيط. الشعب راه مسخ، الزناقي مسخين، لي بوبيل بارتو. وزادها النظام اللي ما كيقومش بالواجب ديال النظافه وديال راه توتي بوري دو با جوسكو او. راه نو زاتوندي با زعما شي حاجه اللي هي واقعه في ديك البلاد معقوله داكشي. ولهذا هذوك المغاربه تا هما دابا المغاربه كنقي ليهم ودني، هذوك المغاربه اللي كيجوا مالك معاه واللي كنبلوكيهم. راه المغربي اللي غادي يقول لي شي حاجه مالك مع الجزائر ديما كنبلوكيه، عمر ما يبقى يتكلم عندي في لاشين ديالي ويمشي حتى هو ينطح راسو مع الحيط ويمشي عند خوتو الجزائريين. هذوك خوتو الجزائريين اللي لاحوا 350 ألف مغربي. واش شي واحد هذاك اللي كيقول لي مالك مع الجزائريين؟ واش شتي انت شي جزائري تكلم قال الحكام ديالو علاش لحتي 350 ألف مغربي نهار العيد الكبير؟ عمر شتي انت شي جزائري يا المغربي اللي كندوي معاك انت اللي كتقول لي مالك مع الجزائريين؟ عمرك شتي شي جزائريين ولا ولا الاحزاب الجزائريه ولا ديك لا سوسيتي سيفيل ولا لي زوبوزون كيتكلموا على المغرب كيقولوا المغرب ما دار لينا والو، وتجي تقول لي انت مالك مع الجزائريين؟ وسير ديها في جهه ضراك، ديها في جهه ضراك بعدا انت المغربي اللي كتقول لي هذوك خلاص هذوك نو بارلون با، هذوك سي دي زيريكوبيرابل ما يمكنش ما غاديش سميتو. نرجع للموضوع هذا، سيتي جوست اون بارونتيز ما بين هذوك المسخين ديالنا حنايا، المسخين ديالنا اللي كيقولوا لي مالك مع الجزائريين، فهمتي؟ هادو المسخين ديالنا، درت هاد لا بارونتيز. نون بارلون با المسخين ديال الجزائر اخرى، هادوك خلاص سي دي زيريكوبيرابل. قلت لكم اول البارح ناض المغرب حام على راسو في المجلس ديال حقوق الانسان في جنيف. واللي غريب في هذا الشيء كله راه ملي كان المغرب كينوض كيحامي على راسو كتنوض الجرائد والنظام الجزائري كيقول لك لو ماروك ساتاك انكور اون فوا على الجيري. حنا سيدي كاع نمشيو لهاد لارتيكل نقراوه جميع، نديرو واحد لا ريشيرش في جوجل ونمشيو نقراوه جميع. غادي نوض ندير واحد لا ريشيرش ديال ماروك الجيري في جوجل. هانتوما شوفوا فوالا هاي انا درتها عطاها ليا ونغوشيرشي في 24 اور. كيف كتشوفوا دابا انايا راه درت 24 اور في لا ريشيرش. ودابا هانتوما تبعوا معايا هاد الارتيكل الاول غادي نقراو. ها هو اوبسيرفر الجيري. هاد الارتيكل هاد الا كتباتو هاد اوبسيرفر الجيري الا ولا فرقوه لا بي اس فرقاتو على الجرائد الجزائريه باش تا هما يقولوا. هانتو حنا نقراو هاد الشيء اش كيقول هاد الارتيكل هذا. اش كيقول؟ سمحوا لا كونيكسيون peut-être qu'elle peut être longue. Voilà, c'est bon, inaccessible. Qu'est-ce qui se passe? Encore, on va refaire une autre fois. Allez. C'est pas possible. Encore. Voilà, on y est. C'est bon. Alors, un tour. Le Maroc s'attaque une nouvelle fois à l'Algérie. Le représentant permanent du Maroc auprès des Nations Unies à Genève, les droits de l'homme, Omar Znebr, s'en est une nouvelle fois pris à l'Algérie lors de la 3e session des conseils du droit de l'homme. On a attaqué l'Algérie, alors que l'Algérie, il n'a fait que répondre. Le diplomate marocain a ainsi reproché à l'Algérie de propager des fausses informations sur la situation au Sahara occidental. شكون اللي هذيك لا بي اس؟ لا بي اس راه صباح ليل وعشيه، صباح الليل وعشيه n'importe quand. La PS n'existe que pour partager, écrire des articles sur le Sahara. Il y a plus d'articles كاينين في لا بي اس كيتكتبوا على لي بروبليم ديال الجيري، على لي بروبليم ديال الكوليرا، على لي بروبليم ديال نقصان الماء، لي بروبليم ديال الشيء. الجيري كدوي
تكلم كتر على الصحراء ولا على داك الزحاف داك بوكروسه ديال بوتفليقه اللي عندهم. هما نساوه المشاكل ديالو والمرض ديالو ما كيتكلموش عليهم. يفضلوا يتكلم لا بيس تفضل تكلم على الصحراء. سي ان سوجي باسيونون كي انتريس بوكو لي الجيريان. فهمتي؟ الوغ sur la situation, l'accusant également d'être responsable de la continuité du conflit saharien depuis 1970, enfin depuis les années 70. Et c'est vrai que le Maroc dise ça. حيت هاد المشكل ديال الصحراء شكون اللي دارو من 73 74 و75 شكون؟ ياك لو كان ما كانش الجزائر هي اللي كتمول، هي اللي مسكنه عندها، هي اللي كتوكل، هي اللي كتسلح، هي اللي كل شيء، وهي اللي كتنوض الجزائر بنفسها، هي اللي كتنوض كتدور في المحافل الدوليه وكتكلم على قضيه الصحراء. بحال هذا الشيء اللي وقع هنايا في هذه حقوق الانسان ديال جنيف. المغرب ما نتكلم الا ولا باش يرد على داك الجزائري اللي نتكلم على حقوق الانسان في الصحراء، وحقوق الانسان في الجزائر، وحقوق الانسان القبائل، وحقوق الانسان المزابط، وحقوق الانسان الطوارق. هادو علاش ما كتكلموش عليهم الجزائري؟ علاش ما كتكلمش عليها الجزائر؟ كتفضل تكلم على حقوق الانسان اللي كاينين في الصحراء اللي ما عندها، هي ما عندها. Mais je comprends pas, ça ne la regarde pas. C'est une partie du Maroc qui ne la regarde. Mais pourquoi ils nous font chier? هاد الراسة الخامجة علاش كينوز فونشي هاد النظام الخامج؟ Pourquoi il nous fait chier depuis plus de 40 ans? Pourquoi il nous fait perdre notre temps? Pourquoi il nous fait perdre notre argent à chercher à acquérir des armes pour nous défendre au lieu de dépenser ces armes pour le bien-être du Marocain? علاش واش عباد الله هاد الرصاد الخامجه علاش فيها هاد المنكر دارتو؟ علاش دارتو لينا حنا؟ علاش في هاد المغرب العربي؟ هاد المغرب سي ميم با المغرب العربي، سي لو مغرب tout simplement. Pour moi العربي n'existe pas. C'est le Maghreb, le nord de l'Afrique. Parce que Amazighi ou Arabe بجوج عطاوها هاد السميه بوحدها. الور علاش هاد القوم الظالمين اللي المشكل وهو داك الشعب تا هو داك الشعب. C'est comme s'il n'existe pas. C'est comme si l'Algérien n'existe pas. Il préfère contempler ce qui se passe autour de lui, manger à sa faim et s'en foutre du reste. Quitte même à ce que ces gouvernements nuisent au Maroc. Quand je dis au Maroc, par là aussi je dis aux Marocains. À nous Marocains, ils sont en train de nous nuire. Là, ça fait 40 ans qu'ils sont en train de nous nuire. هاد النظام الظالم، هاد النظام اش غنقول لكم؟ même les mots pour désigner هاد النظام اللي كيحكم في الجزائر je les ai pas parce que c'est quelque chose d'inouï. ولكن شكون اللي خلى هذا النظام يولي بحال هكا؟ راه الشعب تا هو الشعب راه، وفعلا داك الشعب يستاهل داك الحكام وصلى عن بي. الوغ نقرا l'application de l'Algérie au Sahara. L'implication de l'Algérie au Sahara est inacceptable, a également déclaré le diplomate marocain, qui a renouvelé les accusations de non-respect des droits de l'homme que porte souvent le royaume chérifien contre l'Algérie. L'Algérie a manqué à son devoir de protection des réfugiés. صاريا هادوك الصحراويين اللي عندكم تما في الجزائر، اللي عندكم في تندوف، وحلوا لهم البيبان، طلقوا لهم، حيدوا الجدارميه، حيدوا العسكر في الطريق، وتشوفوا واش غيبقى عندكم شي واحد تما. راه كلهم غادي يدخلوا في المغرب. نتوما شادينو الجزائريين شادينهم en tant que vitrine باش يقولوا الدول الاخرين راه حنا عندنا دي ريفوجي صحراوي في بلادنا. وطلقوا لهم حيدوا لا جوندارمري، حيدوا لي غرياج لي باربوليو داكشي اللي دايرين لهم تما، وتشوفوا واش غيبقى شي صحراوي عندكم تما. كيف هذه شحال من عام، شحال واحد هرب لكم وليتو كتبعوهم بالجيبات، واللي ما وقفتوش كتيروا فيه تقتلوه. A rappelé que ces derniers mois, le Maroc a multiplié les attaques contre l'Algérie. Le ministre des Affaires étrangères de ce pays, Nasser Bourita, avait notamment déclaré en juillet dernier que l'Algérie avait contribué à la création du problème du problème saharien. Mais M. Bourita n'a pas menti, il n'a dit que la stricte vérité. C'est l'Algérie qui a inventé de toutes pièces et qui a contribué à créer ce problème,
à faire durer ce problème, à perdurer ce problème. وراش فلوس دراهم ديال الشعب الجزائري كيتصرفوا على هذا المشكل. راه 350 مليار ديال الدولار هذه 40 عام تصرفات على قبل هذا المشكل ديال الجزائر باش هاد المنطقه ديال المغرب ما تلقاش الاستقرار، ما تلقاش الراحه، ما يمكنش ليها ديفلوبا، ما يمكن هذوك اش غنقول لكم، هذوك الحكام الجزائريين سي توز دي نول نو جامي، المخير فيهم نا با يو سون باك. هذوك لي جينيرو ولا هذوك سميتو غالمكلخ وخوه، غالمكلخ جو فغي سونس دو تيرم. الوغ بوغ يعيشوا هما والعائله والفاميليات ديالهم سا سوفي لارجومون. اي سون فوت دو بوبل الجيريان اي انكور موان انكور بلوس دو بوبل ماروكان. اش بغاو هما؟ خصها هما يبقاو عايشين في ديك البلاد ينهبوها، ياكلوا داكشي اللي فيها ويديو للخارج، يديو دو لي بونك اترونجير ويشروا دي زابيتاسيون، يشروا الاراضي ويشروا الاملاك، يشروا لي زافير كوميرسيال على l'étranger tout en Europe et n'importe où. Ils s'en foutent complètement carrément du peuple algérien. عباد الله. وانتم ساكتين ليهم، هذاك الشعب الجزائري ساكت ليهم، مخليهم يمرروا لنا حياتنا. حنا دابا المشكل سي سان مارش با او ماروك. شحال من واحد حتى بعض المغاربه كيقول لك تقابل المغرب حتى هو. شوف المغرب شويه، انا كيف على انا ماشي دوري انا نقابل، كاين احزاب، كاين جريدات، كاين ناس اللي كيتكلموا على المشاكل ديال المغرب. انا سي با مون دوفوار، سا ني با ا موا دو فير سا. موا سو كي مانتيريس اي جو سي دو كوا جو بارل. موا جو سي كو جوغي بو انا كان يمكن لي نكون احسن من الحاله اللي التفكير ديالي يكون احسن، معيشتي تكون احسن، والبيئه اللي انا فيها تكون احسن، والناس اللي دايرين في بيا غيكونوا احسن، غنكون عايش ما بين حيتاش هذاك الوقت الا ما كاين مشكل عند المغرب، ما كاينش هذا المشكل ديال الصحراء، غادي يمكن لي نوض انا ندوي على الحقوق ديال المغاربه، الحقوق ديال الساكنه ديالنا حنا اللي حنا فيها. غادي نقول النظام المغربي والحكومه المغربيه والمخزن ديالنا علاش ما درتيش لنا، علاش هادي وعلاش هادي علاش هادي، فهمتي؟ ولكن دابا ما يمكنش لي نقول، حيت راه انتم مقابليننا. واش انا نقابل الحكام ديالنا ونقابلكم نتوما؟ انا اللي كيهمني نتوما، حيت سي فوت فوت. سي نو الا حنا ما عندناش دراهم كتار، الفلوس السلاح، الفلوس اللي كنصرفوا في السلاح ما كنصرفوهمش في السبيطارات، ما كنصرفوهمش في المدارس، ما كنصرفوهمش هاد الطرقان في لي كومونيكاسيون. سي با لا فوت دو l'Algérie. Depuis 43 ans, tout ce que nous essayons de récolter comme argent, on le dépense pour nous défendre. Alors comment vous voulez que j'aille embêter السلطات المغربيه باش نخليكم نتوما على خاطركم وديروا فينا اللي بغينا؟ فهمتي؟ هادشي اللي دابا التفكير ديالكم نتوما والتفكير ديال بعض المغاربه دوك اللي ما عندهم لا مخ لا والو. بون ليغا حنا سي كوا سا انكور مير سا سور. بون المهم سي با غراف. كيف قلت لكم نرجع عاوتاني نرجع لواحد. Attendez voir parce qu'il faut que je m'en sorte. Voilà. Ça, c'était l'article. Ça, c'est l'article qu'on vient de voir. Voilà. Et là, encore toujours dans le même على قبل هاد قضية Genève. هاد الموضوع. Le Maroc dénonce les propos inacceptables de l'Algérie. Alors voilà. ها اللي بغيت نفهمكم. احنا المغرب راه on n'a pas attaqué. هذاك الحمار اللي كتب داك لارتيكل ديال لا بي اس اللي قال لك le Maroc s'attaque encore une fois à l'Algérie. Le Maroc ne s'attaque pas encore une fois. Le Maroc se défend ses positions parce que vous, les Algériens, vous vous êtes mis à parler du Maroc et de son Sahara à Genève que le Maroc a répondu. Voilà. Alors, le Maroc dénonce les propos inacceptables de l'Algérie. فهمتي؟ ها هو انت هذا زنيبر. نوفيل باس دارم اونت لا ديليغاسيون ماروكان اي الجيريان. راه هاد الكلاب ديال النظام الجزائري فين ما كان شي محفل، فين ما كان شي اورغانيزاسيون، فين ما كان شي ريونيون انترناسيونال هما كاينين، كيدوا معاهم في ديك لافاليز ديالهم. قد يطلع رازد،
قاد الملف ديال البوليزارو والملف ديال الراز كيمشيو كيتكلموا عليه بحال الا هما هاد الجزائر ما عندها مشاكل، ما عندها عايشه بخير وعلى خير، وبوهم وكلهم الخنز، وكلهم الكوليرا، وكلهم الزبل، وكلهم هاد اليامات هي من الكوليرا. داز ليهم بوحمرون علاش جاكم؟ علاش بوحمرون علاش يلا ما كطرحوش الاسئله علاش جاكم الكوليرا؟ علاش؟ Parce que vous êtes sales, parce que vos rues sont sales, parce que vos agriculteurs arrosent les fruits et légumes avec des eaux d'égout. يا ربي يا عباد الله، واش كاين في بلاد الناس كتسقي الفواكه والخضر بالماء الواد الحار لي زو ديغو، وتجو تقولوا علاش جاتنا الكوليرا؟ وسولوا غا راسكم نتوما، شوفوا غا زناقيكم، شوفوا غا العمارات ديالكم، لي زونتري دي موبل، شوفوا في كتلحوا الزبل، شوف مي vous êtes sale et vous ne voulez pas l'avouer. جو تقول لي بوحمرون علاش جاكم بوحمرون ما جاكم حيتاش il y a quelques années vous avez cessé de vacciner ولادكم، ما بغيتو تفاكسيني ولادكم، ما كتدوهمش ديروا لهم لي فاكسان. ها علاش بوحمرون جاكم؟ دابا نتوما كتعاماو، نتوما هما اللي الشي، راه نتوما داكشي اللي واقع عليكم راه نتوما اللي دايرين، ما راه ربي ما كيسلط حتى شي حاجه عليكم، راه كذوب، فهمتي؟ راه كلشي منكم، داكشي اللي واقع عليكم راه حيت نتوما اللي درتوه لراسكم، سا نو فيان با دو نول باغ، ما حتى شي حد ما لاحو عليكم. وهذيك النهار قريت واحد الارتيكل والله لا سي دو لا فولي. Je vais essayer d'interrompre la vidéo et de vous le montrer pour que vous puissiez. Attendez voir, je ne sais pas si j'arriverai à le trouver ici. Excusez-moi, ça risque de prendre juste un peu de temps. Attendez voir, ça c'est les micros. Bon, je vais essayer de le trouver dans le choléra. Voilà. Oh, oh là là, ça a été rapide. Oh, alhamdoulilah, je l'ai trouvé. Voilà. Alors, c'est un article, le site participatif ديال Alter Info. فهمتي؟ وقراو هاد السيد وعمر راه عرفتي راه شنقول لكم. فوالا الالجيريان تيب راه هو هذا. شوف الالجيريان اش كيقول: l'Algérie victime du choléra mais pas le Maroc ni l'Algérie ni la Tunisie. Pourquoi؟ كيسول راسو علاش، ودابا غادي يحاولوا يلقاو اسباب qui vont inventer des raisons pourquoi il y a du choléra chez eux et pas au Maroc et en Tunisie. Alors, قراو عرفتي سيروا لهذا لو سيت انا باسكو ça va demander trop de temps. Le site c'est Alter Info, l'info alternative. فهمتي؟ وسيروا قراو لي هذا الارتيكل والله لا تشبعوا ضحك على الجزائريين اللي qui veulent nier une évidence. كيتكلموك على التوريزم، حيت حنا عندنا التوريزم سوسيال هما ما عندهمش، حيت راه هاد الكوليرا راه جابوه من برا ولحوا لهم، سي فهمتي بحال يلصقوه لهم. نورمالمون il n'y est pas, il ne devrait pas y avoir de choléra en Algérie. C'est un microbe qui a été ramené de l'extérieur pour فهمتي pour le mettre فهمتي. Le cas de choléra en Algérie, les cas de choléra en Algérie ont mystérieusement interne normalement on fait leur apparition avec le nouvel cas du bon, ça n'a pas d'importance. Je vais essayer parce que on vient de me déranger là. Je vous laisse le soin de lire cet article là, je vous assure. Vous aurez une idée de la mentalité والتفكير ديال الجزائري، اش كيدور في دماغه، فهمتي؟ غاشي غيدور في دماغه وتكلم لك على هاد سميتو لي بكتيري اللي كاينين على le gars il parle, tu sais, vous savez ce que c'est que de déformer la réalité, le déni. والله لا c'est là quand je lis هذا الشيء اللي كتب هذا السيد، ملي قريت هذا الشيء قلت سي با بوسيبل.
J'ai pas posé parce qu'il parle au nom de tous les Algériens, il passe كيديروا un article هنايا وكل شيء فهمتي. وكيتهموا دول اخرين راهم هما اللي جابوا لهم هذا المرض الكوليرا، راه ماشي الجزائريين، راه زعما جابوه ولاحوا لهم في الجزائر باش الشعب الجزائري ينقرض. راه عرفتي راه اش نقول لكم الاصدقاء. انا جي essayé de m'expliquer. j'ai essayé n'oubliez pas d'aller lire هذا الارتيكل هذا، راه فهمتي راه c'est triste. En fin de compte c'est triste فهمتي. فوالا c'est triste. فهاد لو سيت هذا التر انفو، سيروا قراوه وغادي تاخذوا فكره على comment pensent les Algériens. Allez, les amis, là c'était pour dire, je voulais juste dire que le Maroc n'attaque pas l'Algérie. C'est l'inverse qui se passe. Là, le Maroc ne fait que se défendre. Allez, portez-vous bien et à plus. C'est quoi ça encore? Mince. J'arrête ça. Et pour l'arrêter, comment faire? Voilà.